عمري حبيبي. ليكي حق البيت خلص، ذهب دفعته كله، حتى اهلي حكيته. بعد في شغله وحده بس، انه انت تحكي مع اهلك وتاخدي لي موعد لروح اطلبك رسميا منهم. لك يا حبيبي، انت بتعرف قديش انا بحبك، انت رجال. بعدين baby ما قلت لي ليه انت بتحبني هالقد؟ معقول هيدا السؤال؟ عندك هالجمال، عندك هالانوثه، عندك خفه هالدم، وبتساليني هالسؤال؟ لك انا اذا شي مرة بحياتك زعلتيني، ولك بقتل حالي، يعني بحس كانه يعني شي واحد طرقني بساطل مي مسقع على راسي. ولو هيك بتكبوا سطل المي على العالم، يا بلا ذوق يا بلا اخلاق يا زعران. عجبك هالزعران؟ عن جد ما معقولين هالعالم، هيك بزتوا مي؟ ليه عم طلع فيي هيك؟ ما تقلي انتزعوا شعراتي. اكيد شطت كحلتي كرمال هيك عم طلع فيي. شطت كحلتي؟ يا وجهك كله شط. اي شط، اي موجة، اي بطيخ، لك شكلي يخرب بيتك مثل فزعة العصافير، يخرب بيتك شو بعرفني؟ لا لا شو هذا؟ لا مثل زومبي. دخيلك بي يا جماعة، أنا بشكركم يا جيران على هالسطل اللي كبيتوه، وإلا كنت قضيت كل عمري سطل.